بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا فيديو جديد في سلسلة جافا سكريبت. واليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي زوبجي، غنديرو اون بتيت انتروديكسيون على لي زوبجي. ولي زوبجي راه مبدا مهم في الجافا سكريبت. من بعد فاش غنتقدموا في الكود ديالنا راه خصك تولي كتقل الخدمه بلي زوبجي باش تفهموا ان اوبجي. غنديرو التشبيه بان اوبجي في الحياه الواقعيه. فمثلا اذا اختارينا ان اوبجي فواتور، فكل سياره غيكون عندها بزاف ديال الخصائص، وهاد الخصائص كيتسموا لي بروبريتي، مثلا بحال لا مارك، اللون، السرعه القصوى اكسيتيرا. ولكن كل اوبجي فواتور غيكون عنده دي فالور مختلفين لهاد لي بروبريتي. فمثلا اذا خدينا ان اوبجي فواتور واحد، فمثلا غتكون السياره الماركه ديالها فيات، اللون ديالها ابيض، السرعه القصوى ديالها 160. غناخد ان اوتر اوبجي غيكون عنده دوطخ فالور، مثلا تكون لا مارك مرسيدس، اللون كحل، السرعه مثلا 180 200. فوالا، اذا كل اوبجي عنده دي بروبريتي، وكل بروبريتي عندها اون فالور، وهاد لي فالور كيختلفوا من ان اوبجي لان اوتر اوبجي. واضحه؟ احنا درنا التشبيه بالحياه الواقعيه. وهاد الخصائص هادو كيتسموا لي بروبريتي. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه ان لا فواتور يمكن ليها دير شي حاجه. شاك اوبجي فواتور يمكن له يدير شي امور، يمكن لك تكسيري بها، يمكن لك تنقص السرعه، يمكن لك توقفها. هادو كيتسموا لي فونكسيون او بيان لي ميثود ديال لوبجي. وراح شفنا بعض من هادشي في الفيديوهات السابقه، مثلا فاش تكلمنا على لي طابلو سو سون دي زوبجي وعندهم دي بروبريتي بحال لينت. لا بروبريتي لينت فاش كنديرو مثلا var tab égale علي عمر سمير، فانا جي كريي ان طابلو فيه 3 فالور، فبامكاني نجي ندير كونسول بوين لوغ وندير هنايا طاب بوين لينت، فكتعطينا افيشات ليا 3. اذا هاد لينت هادي سي اون بروبريتي ديال لوبجي طاب. كما بامكاني ناكسيدي لدي ميثود ديال هاد لوبجي طاب، ولي ميثود حنا تكلمنا عليهم في الفيديوهات السابقه بتفصيل. ذكرنا عده ميثود: سلايس، سبلايس، بوب، بوش، المهم هادشي كامل تكلمنا عليه. اذا ان طابلو سي ان اوبجي عنده دي بروبريتي وعنده دي ميثود. لي بروبريتي هما الخصائص المميزين ليه، لي ميثود هما المسائل اللي يمكن ندير به ولا اللي يمكن يدير. هذا هو الفرق ما بين بروبريتي وما بين ميثود. وهذا دابا يبان لكم الفرق، ما حدنا كنتكلموا على لي زوبجي ان شاء الله، غيبدا يبان لكم شنو هي لا ديفيرونس ما بين اون بروبريتي و اون ميثود. مزيان، مثال اخر باش تضبط. تخيلوا ان اوبجي بيرسون 1، ان اوبجي كيمثل اون بيرسون سميوه بيرسون 1. فلي بروبريتي ديال هاد لا بيرسون هادو هما لو نون، لو برينون، لاج، لادريس اكسيتيرا. لي ميثود اللي يمكن يدير انه يمكن يتحرك فندير مارشي، يمكن ينعس فندير دورمير، يمكن يخدم فندير ترافاي. اذا المسائل الاولى سو سون دي بروبريتي لازمين ليه. المسائل الثانيه هما افعال يمكن يديرهم، فهادو بروبريتي هادو ميثود. هذه دابا المساله الاولى. المساله الثانيه اننا كنا كنكريو دي فاريابل وكنخزنوا فيهم دي فالور. ممكن يكون النوع ديالها سوا اونتيي سوا بوليان سوا سترينغ. هادشي اللي كنا قلنا لما تكلمنا على لي فاريابل ولي تيب ديالهم. الجديد انه يمكن لك تستوكي ان اوبجي في اون فاريابل، وكما هادشي درنا هنايا. فستوكينا ان اوبجي طابلو في هاد لا فاريابل اللي سميناها طاب، ويمكننا ناكسيديو لي بروبريتي ولا ميثود ديالو. وهادشي راه حنا ديجا درنا، غير تكونوا ما انتبهتوش ليه. فلاحظوا هنايا طاب سي ان اوبجي، قلنا باش ناكسيديو لون بروبريتي ديالو شنو استعملنا هاد البوين هذا. اذا الا بغيتي تاكسيدي لون بروبريتي ولا اون ميثود دان اوبجي كتستعمل هاد البوين هذا. وغنجيو اون اوتر ميثود كنديروها، غير دابا حنا ديجا درناها وغتكونوا ما انتبهتوش لها. فوالا مزيان. دابا بارك من قوه البلا نجيو نكريو ان اوبجي. فنحيد هادشي، وكاين عده طرق باش نكري ان اوبجي غندوزو عليهم من بعد في الكود ديالنا. دابا نبدا بالطريقه الاولى، وهي اللي كتسمى ان اوبجي ليترال. ماشي مهم تعقل على اللفظ، ولكن عقل على الطريقه باش كنكريو. فمثلا بغيت نكري ان اوبجي مثلا بيرسون، داك الاوبجي اللي قلنا بيرسون، فغنجي ندير var ندير لو نون ديال بيرسون سميه مثلا P1 او بيرسون 1 ايغال، وهنا ما غنعطيش اون فالور نيشان. هنا نحل معقوفه ونسد معقوفه،
وكنجي لداخل وكنعطي لي بروبريتي ديالو. فغندير مثلا نون دو بوين، نعطينا مثلا علاوي، ندير فيرغول، نزل لتحت لو برينون دو بوين، عاوتاني نعطيه مثلا احمد. ولاحظوا هنا واحد المساله، هنا استعملت المعقوفات. في الطابلو كنا كنستعملو لي كروشي، هنا استعملنا المعقوفات. لي بروبريتي يمكن يكونوا دو نامبورط كيل تيب. فمثلا هنا درنا دي شين دو كاركتير، بامكاني ندير دي زونتيي. كنجي ندير مثلا هنا دات نيسونس، نعطيه مثلا 1984. نجي نعطي اون فالور بوليان، مثلا اي ماريي. اي ماريي فيها ترو اذا كان مزوج، فيها فوس اذا ما كانش مزوج. دونك اي ماريي، هنا ماشي ايغال، غادير دو بوين. هنا عاوتاني دو بوين، ونعطي مثلا في الاول راه ما مزوج، فندير ليه فولس. نجي على فان هنا وندير بوين فيرغول. Alors comme ça j'ai créé un objet P1 وعطيته 4 ديال لي بروبريتي، وشاك بروبريتي عطيتها اون فالور. جي ستوكي بزاف ديال لي زانفورماسيون في ان سول اوبجي سميتو P1. ولاحظوا هنا انني كنفرق ما بين لي بروبريتي ديال لوبجي ديالي باستعمال الفاصله كما كنا كنديرو في لي طابل. دابا الا بغينا نافيشيو هاد لوبجي ديالنا، فغنجي ندير كونسول بوين لوغ، وندير ليه هنا لو نون ديال لوبجي اللي هو P1. كونترول اس، لاحظوا هو افيشا ليا لوبجي ديالي. الا كليكيت هنا هما كيبانوا ليا لي ديتاي. الا كليكيت على هاد لا فلاش شوف هما كيبانوا لو نون ديال العلوي، لو برينون احمد، لا دات نيسونس 1984، اي ماري فولس. ولاحظوا هنا داير ليا اوبجي، يعني راه هادشي اللي افيشيت لك هنا سي ان اوبجي. هادو هما لي بروبريتي ديالو، وهادو هما لي فالور ديال شاك بروبريتي. مزيان دابا الا بغيت اكسيدي لا فالور اللي كاينه في اون بروبريتي فهاد لوبجي ديالي هذا، كي ندير لا قلنا كنستعملو بوين. فنجي هنا ندير P1 بوين، فكتلاحظوا هما كيبانوا لي لي بروبريتي ديالو. شا date naissance, number, est marié, c'est un booléen. Le nom, c'est un string, et le prénom, c'est un string. فإلا بغيت مثلا afficher le nom ديال هاد السيد هذا، غنكليكي لا نون هنايا، كونترول اس، ها هو العلوي بان لي هنا. هذه الطريقه الاولى. قلت لكم غنوري لكم طريقه اخرى. فغنجي كوبي هادي، كونترول سي، نجي هنا كونترول في، لكن هنا ما غنديرش بوين. هنا غندير ايزاكولاد، وداخل غندير ليه برينون اونتر غيومي، كونترول اس، فوالا حتى افيشا ليا احمد. اذا هنايا اما دير لي هاد لا ميثود هادي لوبجي بوين سميت لا بروبريتي، يا اما دير لوبجي تحل لا كولاد ودير دي غيومي، لان هادشي اللي وصلك خصو يكون سو فورم دو شين دو كاركتير. هنايا لو نون ديال لا بروبريتي ولكن سو فورم دو شين دو كاركتير. مثلا الا بغيت نافيشي لا دات نيسونس، نجي هنا ندير دات نيسونس، كونترول اس، فوالا حتى هو افيشي هنا دات نيسونس. نرجع دابا برينون تيست. اذا يا اما تستعمل هاد لا ميثود يا اما تستعمل هاد لا ميثود باش تاكسيدي لا فالور اللي كاينه في لا بروبريتي دان لوبجي ديالك. بل يمكن لك كاع دير حاجه اخرى. يمكن لك مثلا تجي هنايا تكري اون فاريابل var نسميها دات هاد المره ايغالا دات نيسونس، وتجي هنايا كوبي هادي كونترول سي، نجي هنايا كونترول في، وهنايا تعطيه دات كونترول اس، هو افيشا هي لا دات. يعني جديت هاد لا بروبريتي هادي وعطيتها هنا كوم اون فاريابل، هاد لا فاريابل الجديده اللي سميتها دات، وعطيتو هنا دات. جا دات هنايا لقاها كتساوي هادي، فهو كانك حطيتي هادي هنايا. هاد الطريقه هادي راه تنفع من بعد. هاد الشيء دات هنا يمكن ينفعكم في شي حالات دابا يجيو معنا مستقبلا. هادشي اش ما نبين لكم من دابا. بامكانك تستعمل هاد الطريقه، بامكانك تستعمل هاد الطريقه، بل بامكانك تكري كاع اون فاريابل وتعطيها لو نون ديال لا بروبريتي كوم شين دو كاركتير، وهنا الوسط تعطيه لو نون ديال هاد لا فاريابل هادي. انا مزيان دابا حنا اكسيدينا لي فالور اللي كاينين في بروبريتي. الا بغيت انا نبدل اون فالور كاينه في بروبريتي سي فاسيل. كندير لو نون ديال لوبجي ديالي P1 بوين مثلا سي تزوج، ما بقاش ديك اي ماريي ما خصنيش نبقى نخليها فوس، خصني نرجعها ترو. فغندير P1 اي ماريي وندير ليه هنا ايغالا ترو.
صاي كوم صا راني بدل ديك لا فالور اللي كانت فولس راني رجعتها ترو. الا رجعت افيشيت عاوتاني في لا كونسول لوبجي ديالي كونترول اس حتى هو لوبجي ديالي ها هي اي ماريي ولا فيها ترو. شا مبقاش فيها هاد فولس اللي كانت في الاول. الوغ اون شونجي لا فالور اللي كاينه في اون بروبريتي ديال لوبجي ديالنا باستعمال هاد الطريقه هادي. كدير لو نون ديال لوبجي بوين لو نون ديال لا بروبريتي وتعطيها لا فالور اللي بغيتي. مزيان. اذا دابا حنا كرينا قلنا ان اوبجي باستعمال ما يسمى ان اوبجي ليترال. دابا غنتعلموا الطريقه الثانيه. نجي هنايا لتحت ونكري ان دوزيام اوبجي دونك var p2 وهنا غنستعمل لو مو كلي نيو. غنستعمل نيو باش نكريو ان اوبجي. الوغ فغندير نيو اوبجيكت وبامكاني نعطي دي بروبريتي لهاد لوبجي هذا ونحط فيهم دي فالور كما درنا الفوق. فغنجي ندير p2 بوين نو ايكالا ونعطيه مثلا هاد المره العلوي ونجي ندير برينون ايكالا هادي اختو مثلا سميتها فاطمه. ندير فاطمه ندير مثلا حتى هي لا دات نيسونس ديالها p2 بوين دات نيسونس ايكالا وصل منو بعامين فندير 1986 فاش تزاد زيد p2 بوين اش باقي اي ماريي نديرو بها باقا مزوجاش فالس. نجي دابا نافيشي هاد لوبجي الثاني فندير كونسول بوين لوغ ونافيشي لوبجي p2. الوغ قبل ما ندير اونغيستري غنحيد هاد لي كونسول هادو هادي وهادي وهادي باش دابا افيشي لي غير لي دو زوبجي. كونترول اس هاتو ها هو لوبجي الاول العلوي احمد ها هو لوبجي الثاني العلوي فاطمه. اذا on a créé un objet بهاد الطريقه هادي اي on a créé un autre objet بهاد الطريقه هادي. يا اما تستعمل لوبجي ليترال يعني تستعمل المعقوفات كومسا وتحط لي بروبريتي ولي فالور ديالهم يا اما تستعمل لو مو كلي نيو تستعمل اوبجيكت و تزيد لي بروبريتي مع لي فالور ديالهم من التحت بهاد لا ميثود هادي. اذا في هذا الفيديو نكونوا تكلمنا على سي كوا ان اوبجي كيفاش كنكريو ان اوبجي باستعمال لي دو ميثود كيفاش نعطيو دي بروبريتي لان اوبجي ونعطيوهم دي فالور كيفاش ناكسيديو لهاد دي فالور الا بغينا نحصلوا عليهم او الا بغينا نبدلوهم. وغيبقى لنا مساله وحده وهي لي ميثود ديال واحد لوبجي غنخليوها ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. اذا في هذا الفيديو تكلمنا على لي بروبريتي دان اوبجي. الفيديو الجاي غنركزوا على لي ميثود دان اوبجي. اذا كنتمنى مسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.